السلام عليكم جميعا أعزائي المشاهدين والمتابعين لقناة جي اس فوروي. اليوم في عنا درس عن طريقة إنشاء مجموعة بيانات التضاريس. في وصف هذا الفيديو موجود عنا رابط، ندخل على هذا الرابط بنكون على هذا الموقع اللي فيه مقال بتحدث عن التضاريس. قبل الانتقال إلى الأرك ماب الأفضل أن نكون بقراءة هذا المقال، وأيضا قبل الشرح العملي والنظري أي شخص حابب إنه يكون عنده مجموعة من نقاط الارتفاعات بيقدر يحصل عليها من خلال الضغط على هاي المنطقة هون. أفضل طريقة للحصول على نقاط الارتفاعات بهدف التعلم اضغط هنا. بيفتح عنا مقال آخر بتحدث عن طريقة، طبعا المقال بيحكي عن الفرق بين أكثر من أنواع أو أكثر من بيانات ثلاثية الأبعاد خاصة بالارتفاعات. في البداية لو نزلنا شوي لتحت في عنا المنطقة هون رقم 1 انه كيف يتم الحصول على نقاط الارتفاعات. طبعا لمشاهدة هذا الفيديو بننزل اسفل هذا المقال، موجود هون عنا هذا الفيديو بنقوم بمشاهدته. بعدها بنتعلم كيف نحصل على مجموعة من النقاط الخاصة بالارتفاعات لأي منطقة جغرافية معينة. مقدمة سريعة عن التضاريس. مجموعة بيانات التضاريس داخل برامج الارك جي اس هي عبارة عن مجموعة، يعني خلينا نحكي بشكل عام مجموعة من الألوان كلهم بيمثل منسوب ارتفاع معين من خلاله يتم تحليل النظرة الأولى لأي منطقة جغرافية. يعني أنا بفتح هاي الطبقة اللي عبارة عن تضاريس، نظرة أولى على هاي الطبقة بفهم، بستطيع دراسة المنطقة الجغرافية قبل التطرق لعديد من أدوات التحليل مثل خطوط الكونتور. مثلا لو في عندنا طبقة لخطوط الكونتور، مجرد ما نقوم بإضافتها على الارك ماب نقدر نفهم احنا تضاريس هاي المنطقة. ويتم إنشاء مجموعة بيانات التضاريس من مصادر التصوير الجوي والمرئيات الفضائية، يعني بين قوسين الاستشعار عن بعد، وأيضا من مجموعة نقاط. طبعا مجموعة نقاط كيف نقوم بالحصول عليها ذكرت في بداية الفيديو كيف نقوم بالحصول عليها. أهم فوائد مجموعة بيانات التضاريس: بعطينا الشكل ثلاثي الأبعاد، خاصة للمهتمين في تحليل ثلاثي الأبعاد هذا الدرس مهم جدا لهم. أيضا في كيفية استخدام الظواهر الجغرافية. المقصود في الظواهر الجغرافية يعني المعالم والميزات، يعني الفيتشرز، لتحديد سطح الأرض. أيضا كيفية مشاركة الظواهر الجغرافية من خلال مجموعة من المقاييس، يعني احنا بنقدر من خلال طبقة التضاريس نقوم بعدة تحليل معين، بنقوم بمجموعة من التحليل، مثلا نقيس مدى الرؤية على سبيل المثال. مجموعة بيانات التضاريس لا تحفظ البيانات على شكل خطوط أو نقاط أو مضلعات يعني فيكتور، بل يتم حفظها وتخزينها على شكل بيانات نقطية. مثل أيضا في عنا الاستعلام التفاعلي مثل الخرائط التفاعلية، يعني احنا بنقدر نضيف هاي مجموعة البيانات التضاريسية على شكل طبقة، بنضيفها وبنقوم بالاستعلام على أي نقطة أو أي شيء موجود داخل هاي الطبقة. يتم من خلال مجموعة بيانات التضاريس استخراج بيانات عديدة مثل ال TIN والراستر ونماذج الارتفاعات الرقمي الدم. طبعا هاي مقدمة سريعة عن مجموعة بيانات التضاريس، والآن خلونا ننتقل على الارك ماب. طبعا قبل ما ننتقل على الارك ماب يعني الأفضل أنه يتم قراءة جميع هاي المعلومات. قمنا بفتح برنامج الارك ماب، بنروح طبعا على قاعدة البيانات بداخلها مجموعة بيانات داتا سيت، نضغط عليها رايت كليك. لازم يكون عندنا احنا طبعا موجود طبقة نقطية فيها الارتفاعات. لو ضفنا هاي الطبقة النقطية وعملنا open attribute table في عندنا حقل اسمه الارتفاعات. نرجع على مجموعة البيانات، نعمل رايت كليك نيو، نختار الخيار الثالث الخاص في مجموعة بيانات التضاريس. طبعا هاي الواجهة الأولى بنختار الطبقات اللي راح تشارك في مجموعة بيانات التضاريس. نختار النقط، هون نختار مثلا 10 متر. طبعا كل ما قل الرقم بتزيد الدقة، يعني خلينا نختار رقم 10. طبعا بهاي الواجهة بنختار الحقل الخاص في الارتفاعات. بالتالي في هاي الواجهة الأفضل نختار الخيار الأول الخاص بقيمة المسافة المسموحة للارتفاعات. طبعا بعدها نيكست. في هاي الواجهة الأفضل إنه إحنا نكون بالضغط على هذا الأمر الكالكوليت، بيظهر عنا إحنا المسافة المسموحة تلقائيا بيتم حسابها اللي هي نص متر. نعمل نيكست.
طبعا إن آخر واجهة بتخص السمري اللي هي الملخص، يعني بعطينا إحنا شو عملنا إعدادات على هاي مجموعة البيانات التضاريس. بعدها فينيش بقوم بإنشائها، بعدها تظهر بهذا الشكل. نضيفها على الارك ماب. عندنا هون الارتفاعات هاي من 831 ل 730 متر. نقدر احنا طبعا نغير كثير شغلات، نعمل سيمبل معين ونغير الالوان، نعمل اوكي تمام. ننتقل لاخر جزء في هذا الدرس. لو رحنا على المقال، في عندنا موجود عدة ادوات تحليل راح نتعلمها لإجراء بعض التحليلات اللي بتخص مجموعة بيانات التضاريس. عندنا أول أداة لتحويلها ل TIN، نحول مجموعة بيانات التضاريس ل TIN. طبعا الأفضل قراءة هاي الأداة من خلال الضغط عليها. بفتح عندنا مقال بتحدث عن هاي الأداة. طبعا إذا إحنا بدنا يعني نفهم هاي الأداة أكثر بنقوم بقراءة هذا المقال. يعني هاي ملخص أو شو المقصود في هاي الأداة. يحول مجموعة بيانات التضاريس إلى مجموعة بيانات شبكية نقطية راستر، بتعبر عن شبكة المثلثات الغير منتظمة. أيضا في عنا نقدر إحنا نحول هاي المجموعة بيانات التضاريس لمجموعة من النقط، ونقدر نحولها لراستر. من خلال الراستر إحنا بنحصل على نموذج ارتفاع رقمي. أيضا نقدر إحنا نقوم على مجموعة كثيرة من أدوات التحليل الخاصة بالسيرفس الأسطح. نقدر نقرأ عن الراستر سيرفيس من خلال الضغط هنا. بعطينا شرح عن جميع الأدوات الخاصة بال 3D. نختار مثلا الراستر سيرفيس. إذا مجموعة أدوات التحليل الراستر سيرفيس تتيح لنا تحديد خصائص السطح النقطي اللي هو الدم. من خلالها نقدر إحنا نقوم بإخراج خرائط خاصة بالانحدار والظلال وإلى ما ذلك. أيضا نقدر إحنا نقوم بإنشاء خطوط الكونتور. ندخل على أداة خطوط الكونتور. أيضا نقدر نقرأ عنها. نرجع للأرك ماب. إذا أول أداة بدنا نستخدمها، بنروح على صندوق الأدوات ثلاثي الأبعاد، بعدها على صندوق التحويل، بعدها على هذا المربع نختار أول أداة. طبعا إحنا اخترنا الأداة اللي بتحول مجموعة بيانات التضاريس لنقط، لطبقة نقطية. نقوم بإضافة هاي الطبقة. نختار مكان الحفظ، مثلا نعمل اسم الطبقة باسم بوينت، بعدها اوكي. هيك احنا راح يتم انشاء طبقة نقطية بهاي الشكل. طبعا قريبة من طبقة المصدر الاساس اللي هي اللي احنا اخذنا منها او قمنا بانشاء هاي المجموعة بيانات التضاريس. مثلا اذا في شخص بعتلنا طبقة بتمثل التضاريس بدون ما يبعث لنا مثلا طبقة نقطية، احنا بنقدر نستخرج هاي الطبقة النقطية. ايضا نقدر نحول راستر بنفس الطريقة. نختار مكان الحفظ واسمه هاي راستر. طبعا الافضل في هاي الاداة نختار الخيار الثاني بهذا المربع السيل سايز، يعني حجم الخلية. نعمل اوكي، راح يظهر لنا طبقة راستر. طبعا طبقة الراستر اللي هي عبارة عن نموذج الارتفاع الرقمي. نقدر نحصل على شبكة مثلثات غير منتظمة من خلال هاي الأداة. نختار طبقة التضاريس، مكان الحفظ مثلا نسميها ايه مثلا. نعمل اوكي، راح يظلنا تضاريس على شكل مثلثات غير منتظمة الشكل. يوجد الكثير من الأدوات التحليل ثلاثي الأبعاد في هذا الصندوق. نقدر إحنا نستخدمها في التحليل ثلاثي الأبعاد بعد الحصول على مجموعة بيانات التضاريس. قبل نهاية الدرس في عندنا مثلا الراستر سيرفيس. نقدر إحنا نحصل على طبقة خطية بتمثل الكونتور. طبعا إحنا عشان نحصل على طبقة خطوط الكونتور ما بنقدر نضيف طبقة التضاريس، بنكون بإضافة طبقة الراستر اللي حولناها من طبقة التضاريس بهاي الطريقة. الفاصل الكونتوري وليكن 20 متر.
نختار مكان الحفظ، اسم لاين، اسم طبقة الكونتور، نعمل اوكي. يظهر عندنا طبقة خطية بتمثل الكونتور، والفاصل الكونتوري 20 متر. نقدر نستخدم شريط الأدوات ال 3D من خلال نقدر احنا نضيفه، نعمل رايت كليك على أي منطقة ونختار 3D Analyst. بعدها في عنا نختار طبقة بدنا نقوم عليها تحليل، مثلا طبقة الراستر، نقوم بتشغيل هاي الطبقة راستر. تمام. احنا طبعا لمتابعة شرح جميع أدوات الخاصة بهذا الشريط موجود في وصف الفيديو رابط موجود فيه شرح جميع هدول الأدوات. هيك احنا وصلنا للنهاية، وبتمنى من الجميع استفاد من هذا الشرح اليوم البسيط والسهل، والسلام عليكم جميعا.